معاهم des bisous. كاين شي ماشي كنقول لك خايبة ولا هذا ما قبل الحجج ديال شي حد، والله اللي تيعلم ما في القلوب واللي تيتشوفنا من الفوق الكاميرا ديال، ولكن الحجج اللي عند الحجج اللي حاجة وحده، حتى واحد ما تيعلم بالاخر. الحجج اللي عند الناس، سمعيني، الحجج اللي عند الناس، الحجج انا ما تيهمنوش الناس. اسمعيني، شتي واحد ولا كانوا الكاميرات كل واحد في دارو. اسمعيني، الله يعطيك الخير، شتي واحد جالس دابا في اندونيسيا، جالس في شي جبل، راهو عنده حجه عليك انت، هكا ديري وهكا ديري. الله يخليك، انترنت راه عالم، donc كلشي الناس. انا بغيت هذاك السيد نجبدو باش يشوفني من بعد، غنوريه الوجه نظيف. ما سمعتينيش، ما خليتيش نكمل لك. Alors انا ما فيا ما نطلع دابا للتلفازه، نطلع ال FM روتانا كما تتعرف، تنقسم لك بالله، وهذا نهار كبير باش الجمهور المغربي يسمعني، وعندي الدلائل، عندي الدلائل القاطعة. اسمع، انا ما تنكذبش، كاينين des producteurs باغيين يوصلوني من كانت عندي 16 عام، ونجبدوا منه ممثل فركوس. اول واحد تلاقيت معاه وقلت له انا تنكتب des scénarios بغيت نفن كطريقه نقية، قال لك نستغلك هكا نشوف لك التفاحة. اسمع نقول لك، هاد des producteurs، هاد الناس اللي تيبانوا، انا في عوض نمشي عند شي producteur ولا شي مدير ديال شي تلفازه يستغلني جسديا ديال بصح، اشنو قلت؟ بهذاك الغضب وبالنقطه الضعف ديالي بانني ما تنعطيش راسي vraiment، ماشي بيت. حنا هو شو، الله يخليك سينا، حنا ما الله سينا الله يخليك، شوفي الله يخليك، كيسمعونا ناس بزاف، كيسمعونا ناس بزاف، الله يخليك سينا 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 سينا، ما غنتفاهموش انا وياك سينا، الله يخليك. شو دابا انت عندك هذه النقطة وقيلا دايرة في حياتك. لا.